السلام عليكم متابعين متابعات، كي لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير، في احوال جيدة وصحة جيدة ان شاء الله. نتوما الوليدات ديالكم، الاهل ديالكم، كلشي بخير، اموركم هانين؟ كي مع هذا الجو البارد؟ الجو بارد ديال بصح خوتي، والله الا كاين البرد قارس. انا دابا كاينه في كازا، والله الا خوتي لا البرد زعما ما صراحة، واخا هنا في كازا شوية، ولكن راه في بلايص اخرين صراحة نحسن عوانهم والله معاهم وربي معاهم وصافي. والله ربي معاهم مساكن، والله الا كيقطعوا لي انا في قلبي، ولكن ربي معاهم، هادشي اللي كاين. الله معاهم ومعانا ومع الجميع، مع جميع المسلمين اجمعين يا رب العالمين. والله يا خوتي كازوز الكازوزي كازوزوك الكازوزي ديال بصح يا خوتي، والله كلشي بخير، اموركم هانين. واخوتي مع هاد الكازوزي هذا ما كيليق معاه غير الطواجن ديال الحوت، والحوت يكون مشوي ويكون في الطاجين ويكون في الفران. المهم سميتو والقطاني بحال البصاره، بحال اللوبيا، بحال العدس، يعني هذا هو الوقت ديال القطاني والحوت، يعني هذا هو وقته. في هاد الوقيته ديال البرد احسن حاجة هو الانسان يتناول القطاني والحوت، يكثر من الماكلة ديال الحوت. انا عزيز عليا الطواجن ديال الحوت، والحوت بصفة عامة كيف ما كان بصراحة عزيز عليا كامل، يكون مقلي، يكون مشوي، يكون فران، يكون كواري، كيما بغا يكون النوع ديالو، انا عزيز عليا بزاف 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 والله اخوتي. ايوا اش غادي نقول لكم دابا؟ بغيت نشارك معكم واحد الطويجين بسيط على قد الحال. قلت والله ما زعما ما بغيتش زعما ندير نطيبو زعما وما نشاركوش معكم. قلت والله حتى نشارك معكم الطويجين ديالي ديال اليوم ديال العشاء، وخليكم معايا. وبغيت نوريكم الطريقة ديال الحوت هذا، داك الحوت البيض ديال الطون. حبيت نشارك معاكم الطويجن هذا. المهم خليكم معايا خوتي، انا نوريكم الطريقة والمقادير وهادشي اللي كاين اخوتي. مش فين، خليكم معايا ما تهربوش، خليكم معايا. وكنتمنى خوتي تدعموا اختكم عتيقه، دعموا لها القناة ديالها، راه باقا جديدة والحساب ديالها باقي ضعيف بزاف. بغيتكم تدعموها ب les likes وال partage والمتابعة، وشكرا لكم. الله يرحم لكم الوالدين، والله يسهل عليكم، الله يحفظكم، الله يخلي لكم ربي الصحيحة ديالكم يا ربي يا ربي. واللي مريض الله يشافي، واللي ناوي على شي حاجة زوينة الله يقضيها له والله يكون معاه، واللي ميت لشي حد في عائلته الله يرحمه ويوسع عليه يا رب العالمين يا ربي. وهاد العواشر وسيدنا رمضان اللي جاي يا ربي يا كريم، اللي مريض الله يشافيه، واللي صحيح الله يخلي ليه ربي صحيحته، واللي ميت الله يرحمه، واللي ناوي على شي غرض زوين الله يقضيه ليه والله يكون معاه. هادشي اللي كاين اخوتي، وخليكم معايا مشوفين انا نوريكم الطويجين ديالي البسيط. انا بسيطة، احب البساطة، احب الناس اللي تتابعني يكونوا بحالي، يعني ناس بسطاء بحالي. وهادشي اللي كاين، ما زابيوش. عليكم la famille، خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى ربي تكونوا على خير بخير، اموركم هانيه، صحتكم بخير، كدوزتوا نهاركم مزيان. نتمنى يا ربي يكون عندكم نهار داز زوين وعلى خير وبخير ان شاء الله. وكنتمنى لكم السعادة ومسيره موفقة في حياتكم ان شاء الله. كنتمنى لكم كل الخير وكل التيسير ان شاء الله في طريقكم. خوتي خواتاتي، جيتكم اليوم بواحد المسيمنات، نعم سيدي، غادي نعجنهم ان شاء الله وغنشاركهم معكم، وغنشارك معكم حتى البصاره ديال الفول. المهم خوتي، كما كتعرفوا البرد هذا وانسان خاصو يعالج راسو بيدو، هذاك الشيء علاش البصاره راه مزيانه للذات وكتسخن الذات، وكاع الحاجة اللي هي مفيدة خاصنا ناكلوها ونردوا البال للصحة ديالنا. المهم خليكم معايا وما تمشيو فينا، انا غادي نوريكم كل التفاصيل ان شاء الله، لحظة بلحظة ولقطه بلقطه، وما تزابيش، خليكم معايا. bisous. خوتي خواتاتي، هنا راني درت ربعه ديال الفول. الفول يكون داك الفول الغليظ، ما يكونش داك الرقيق. ودرت هنايا جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة ديال الريوس ديال الثومة صغيورين moyen، ما كبار ما صغار، وشوية ديال الملحه، تقريبا معلقه صغيرة ديال الملحة ما عامراش، صافي. والقياس ديال الماء، قياس ديال الماء، صافي. وغادي نسد عليها الطيب وصافي، وغادي ندوز للعجينه ديال المسمن، غادي نشاركها معكم ان شاء الله. تحية. كناخذ قصريه، كندير تحت منها المهم شي حاجه تكون شي زويه ولا شي حاجه، المهم شي مخده بحال هادي رقيقه، صافي. كنحط عليها القصريه. كناخذ هنايا زلافه ديال ال force spécial، ال force داك المزيان، وزلافه ديال ال force الهادي، يعني فرينه. كاين ال force spécial، يعني داك ال force المزيان اللي كنديرو به الحلويات، وكاين ال force العادي اللي كنعجنو به الخبز. المهم هنا خديت زلافه ال force عادية وزلافه ال force spécial. كنتمنى كلامي يكون واضح، الشرح يكون واضح، عفوا. و هنايا زلافه ما عامراش، يعني تقريبا كاس صغير ديال العنبه ديال الفينو. صافي، غادي ندير شوية ديال الملحة، هي الملحة درت شوية الملحة، تقريبا معلقه صغيرة ديال الملحة ما عامراش، صافي. غادي نخلط بالماء، نخلط هاد الكيك مع بعضياتو. صافي، غادي ناخذ الماء، انا راه ما عنديش كيفاش ندير، كنخلطها باليد اخوتي خواتاتي. المهم غنبدا نخلط حتى نجمع العجينة كاملة ونبدا ندلك فيها. خليكم مع التفاصيل. المهم هنا كيف ما كتشوفوا، انا راه عزيز عليا العجين في الارض، بحكم انني البوطاجي ما عنديش، فكنعجن في الارض، وما كاينش ما احسن من حاجة ديال الارض. كاين اخوتي ولا ما كاينش؟ المهم كما كتشوفوا دابا انا كندلك العجينة، نعطيها الشحط. عرفتي اخوتي، مشيت خرجت لهذا نجيب الدقيق، ولقيت الفريز قدامي عجبني، لقيتو داير 300 ريال. جبت كيلو ديال الفريز، وزدت شوية، ولقيت واحد من الكروسه كيبيع الجبن، فقلت علاش لما ناخذش واحد البواطه ديال الجبن، بان لي عنده زوين تبارك الله، وشحال هادي هو كيبيع فيه، يعني كان باقي شوية شاد في راسو، باقي صغير. من دابا راه تبارك الله ولا مسكين كبير. صافي، دابا هي العجينة كما كتشوفوا، نزيدها واحد الكلكه. واحد الحاجة، الا بغيتو المسمن ديالكم يجيكم زوين مرقكم محلول من الداخل، ما ديروش الماء سخون، الماء ديال من الروبيني للعجينه ما تسخنوش. انا كنعجن به بارد المسمن، كيجيني زوين تبارك الله، لا اللاوي ولا المسمن، المسمن مربع ولا دائري كيجي زوين. صافي، كنبدا ندلك فيه. واحد الحاجة نزيدها لكم راسكم، انايا راه كنعجب كنتفكر. احسن حاجة الا كنتو غادي طيبوه ديك الساعة فاش كتعلموا العجينه، دلكوه مزيان. كنتو غادي مثلا تعجنوه في الصباح وتخليوه حتى العشيه، قرب ال goûter وغادي تبداو تقطعوا فيه. فبلا ما نصيحة ما تدلكوش، غير جمعوا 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 العجينة من جناب من جناب صافي، وديروا لها واحد الفوم داك شي بلاستيك ولا شي، المهم غطيوها، ديروا في داك papier ديال غذائي، سلوفان صافي. ديروا لها السلوفان مزيان وديروها اخوتي في الثلاجة وخليها، نسايها اختي. سيري قضي شغالك، سيري تسخري، سيري تقداي، سيري عندك شي غرض سيري قضية حتى العشية ولا الغد ليه كاع، وقطعي وجبديها من الثلاجة خليها ترخى، حيد منها البرودة الثلج صافي، وقطعي وقرصي وطيبي. راه برا عشيشي صافي. انا حيت غادي نطيبو دابا هذاك الشيء علاش راني كندلك فيه، باش العجينة ترخى تستلق. احسن حاجة المسلمين بصراحة بلا ما ديروا لي داك ال four spécial سميتو، غير ال four العادي، الفارينه اللي كنعجنوا بها الخبز عادي، كيجي مسمن بحال عجنينو بالقمح، والله الا بحال عجنينو بالقمح. المهم عندنا صافي العجينة دابا، شوفوا تبارك الله طلوقه، كاين لا ما سخون لا والو، بان بارد. صافي غنبدا نجمع فيها ربع. صافي هنايا غادي نغطيها بهاد السلوفان. بما غسلت يديا وجدت فاش غادي نقطع ندير الكرات، نرجع معكم. صافي خليها واحد شوية. بغيت نوريكم ال fraise اللي خديت، نوريكم ال fraise اللي خديت اخوتي. ها هو، شوفوا تبارك الله. دابا تبارك الله زوين، شوفوا تبارك الله هذيك الديج، شوف شوف تبارك الله. وخديت الجبن اخوتي، نوريه لكم حتى هو، ها هو شوف بان ليا زوين عجبني، وانا صافي وانا ناخذ. راني نوريكم يديا كاع ما غسلتهم من العجينة، نمشي دابا نغسلهم ونرجع. بعد ما طابت هذه البصاره، شديتها خويتها في هاد الماكينة هذه ديال المطيشه. صافي خوتي غادي نطحنها، وهادشي اللي كاين اخوتي، خليكم معايا. صافي غادي ندير الزيت العود، غادي نزيد الكمون، غادي نخلط سميتو كوكوط. نخلط كامل مع زيت العود. غنخليه حتى يتخلط مزيان، صافي غنحبس التخلاط. المسمن ها وجدته، طيبته، تبارك الله طبسيل عامر. البنات كنت عادي نتعشى بالبصاره انا والزوج ديالي مع كويس ديال اتاي مشحر بالشيبه، ولكن عيطت ليا ماما قالت لي بلا ما ديري لا goûter لا شي حاجه، راني دايرة البلبوله. ودابا خليكم معايا، غادي نمشي نشوف الوالدة راه موجده لينا واحد القصريه فعلا تركه ديال هذا كسكسو ديال البلبوله. ما عرفتش واش دايرة لحم الراس ولا ديال الدجاج ولا اللحم، ما عرفتش شنو دايرة فيه. المهم خليكم معايا، غادي نمشي نشوف شنو كاين ونتعشى عاد باش نرجع للدار ان شاء الله. يلا يلا معايا نديكم معايا تشوفوا كسكسو ديال الوالدة. ايوا هانتوما كتشوفوا اخوتي قصيريه على مزيناتها، تبارك الله عليك الوالدة، الله يعطيك الصحة. هاد القصريه باش دايرة، باللحم ولا بالدجاج ولا باللحم الراس؟ واللحم الراس واللحم مخلط، كلشي مخلط. مخلطه اللحم واللبن، تبارك الله. جبنا معنا اللبن لقيناه في طريقنا زوين. وما الخضرة غير على قد الحال غلات. لا لا الخضيره زوينه، الله يعطيك الصحة، تبارك الله عليك ماما. الله يبارك فيك، الله يعطيك الصحيحة، الله يخليك صحيحتك. واللي عندي شي ام الله يخليها لي يا ربي، يطول عمرها فيه. كنا المشاهدين كنشهيو فيهم بزاف. واحد التحية ماما، سلمي على المتابعين ديالك، ديال بنتك. ديال بنتي. السلام عليكم، كي دايرين اخوتي؟ لاباس عليكم؟ بخير الحمد لله، ونخليكم على خير. ماما كتحشم، كتحشم ماما مسكينه كتحشم.